سيد القولين وسيلتنا في الدارين وسيلتنا في الدارين وسيلتنا في الدارين صاحب القاب القوسين محمود رب المشركين ولمن المغرب جدد حسن والحسين طول الله المكنون سر الله المكنون نور الافئده والعيون سرور القلب المحزون الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له اله واحدا احدا صمدا فردا مثلا حيا قيوما مالك الجبار للذنوب غفار الذنوب والعيوب وستار العيوب شهادة يحيى بها وجه الرحمن واشهد ان سيدنا ومولانا محمد عبده ورسوله بالهدى ودين لك يسلم صلى الله عليه واله وسلم الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد اما بعد فيا ايها المؤمنون رحمنا ورحمكم الله اعلموا ان يومكم هذا يوم عظيم يوم يتجلى فيه ربكم باسم الكريم فيغفر فيه للسائلين على وللسائل فرحتان فرحة عند الافطار وفرحة عند لقاء الرحمن على وان في الجنة بابا يقال له الزجار لا يدخله الا الصائمون بوجه الكريم الملك الدجال الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى ملك كريم جواد بريء وسريع أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات إنه هو الغفور الرحيم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد